بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ اخوك ماسك الكوب ليه؟ اهو انت مالك؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ احبس يلا احبس. عارف انا بعمل ليه كده؟ بتعمل ليه كده؟ عشان رئيس بلدي مش مديني حق. اقف بس بعيد كده، اقف بعيد كده. مش هكلمك. رئيس بلدي مش مديني حقي. قلت عليك كده. رئيس بلدي مش مديني حقي. لا همسك طوب. همسك طوب. اديني حذرتك اهو. ايه؟ هتكسرها. ورينا هتكسرها ازاي. اركب وامشي. لا لا سيبه. ورينا هتكسرها ازاي. رئيس بلدي مش مديني حقي. اديني حذرتك اديني حذرتك اديني حذرتك. بكره لو عديت من هنا ولقيتك واقف هتتحبس. ماشي معلش. بكره لو جيت هنا ولقيتك واقف هرفع لك الفيديو وهتتحبس. يا ريت ترفعوا دلوقتي. يا عم اهدى وكده. ما احترمتش نفسك. يلا ما تقفش بطول على الشارع والله لا. وما تخوفش الناس. والله لا كل هاجي يوم. بكره تاني واشوفك وانا معاك. والله لا كل يوم. اديني قلت لك اهو. عدين امك لدين امك. ولا بس يا عم انت بلمسها بقى. يا حكمت بالجاني حقي. هجيب الجنيه. مش بالعافيه. بالعافيه. لا مش بالعافيه. والله بالعافيه. مش بالعافيه. مش هسرق وهجيب. مش هسرق وهجيب. مش بالعافيه. مش انا راجل هجيبه بالعافيه. اتكل على الله. خليك واقف وقفنا قدام الجماعه شيلوا بالعربيه بس. مش انا راجل هجيبه بالعافيه. اديني قلت لك اهو. هجيبه بالعافيه. انا راجل. ازاي بالعافيه؟ هجيبه يا عم بالعافيه. توكل على الله. هاكل في الصخر توكل واجيب على الله. الجنيه. مش همد ايده ولا هسرق. ها مش همد ايده ولا هسرق.